Donc حسيت روحك ça va pas، طلق، قلقت. قلقت. بعد شهر. عندي امور قلقانه، ديما نقلق. نعم. نقلق ديما. ايش بك تهمس؟ ايش بك توشوش؟ ولا زلة، عرست برشا مرات، plusieurs de fois. عرست برشا مرات؟ oui. قداش من مرة؟ خمسة. نعم؟ خمسة. وعمرك 30 سنة في ايوه، عمري 30 سنة. وتقول فيها عادش بي ألف صديق ولا زلة. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. خمسة مرات سيدي. خمسة مرات. خمسة رجال. مازال السادس، شنو المشكل؟ خمسة رجال. oui. في 10، في قداش من عام؟ ما مش برشا. عرست صغيرة، ولدي توا راجل ما شاء الله. أول عرس وقتاش؟ J'ai l'âge de 17 ans. 17 ans. ثم حتى ال 30 خمسة. ما شاء الله. انت تعرس direct. والله شو نقول لك، شنو نعمل؟ الف صديق ولا زلة، ما خير ولا نغلط ولا كل يوم خلينا نقعد نعرس، طالما قصدينا في الحلال، حبوا الحلال هاني معاك. يا ما الحلال خمسة؟ يا خلينا نعرس حتى 10. ناوية؟ اي علاش ليه؟ يزي سيدي. والقرآن. يهديك. والله شنو نعمل؟ نحب نعرس، يعجبني يطلع محلي وراجل، قول لي.